السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم طريقة تحضير تحلية بالفراولة، ذوقها ولا أروع، عندها ذوق خاص. نروحوا المقادير. عندي 400 غرام فراولة نقطعها قطع صغيرة كما هكا. عندي هنا ملعقة من الزبيب باش نخلطو في الماء، 4 ملاعق سكر، ملعقة كبيرة نشا، نقسمو الفراولة هنا، نوضعو النص ملعقة نشا كبيرة، 4 ملاعق سكر. نستخدم القياس عمر ماء، نحركو ونروحو نحطوه نطبخوه ونرجع لكم. طبخنا الفراوله تاعنا، ها يجي القوام تاعها هكا، تجينا ثقيلة. نروحو دركا نطحنوها بالخلاط، نطحنها ونرجع لكم. طحنا الفراوله تاعنا ها كيفاه تجي. هنا حطيت الزبيب والفراوله اللي بقات لي مقطعه، نوضعو هكا الخليط. احسن تحلية وسهلة التحضير وذوقها بنه خاصة. نوضعوه في الثلاجة حتى يبرد. وصلنا للنتيجة الاخرى تاع التحلية تاعنا بعد ما حطيناها في الثلاجة. هاو كيفاش جا شكلها، بنه خاصة ولا اروع. اعملوا لي اعجاب للفيديو، اشتراك في القناة باش يوصلكم جديد اللي نحطو. كامل. سلام عليكم.